السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الشيف صلاح البطني. قبل ما نبداو لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم ما تنساوش تصليو وتسلموا على رسول عليه افضل الصلوات. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم فيديو جديده، راح نشارك معكم وليمه ل10 اشخاص حتى ل 15 شخص، وراح نشارك معكم كامل التفاصيل. بطبيعه الحال راح نشارك معكم وصفه الطعام اللي هي البربوشه. احنا في المنطقه تاعنا نسميوها البربوشه. سواء كان عندك فرح، ملمه، عرضه، اي مناسبه كانت عندك وحابه ديري وليمه تاع كما قلت لكم من 10 ل 15 ل 20، هذه المقادير اللي راح نحضرهم لكم يكفيكم حتى ل 20 شخص. هذه بالنسبه للبربوشه او الطعام. شوفوا لي المرق، وراح نشارك معكم ايضا كامل التفاصيل تاع تحضير البربوشه وكيفاش نديروا الوليمه. حتى اذا كانت صدقه وحبيتوا تحطوها في الجامع ثاني تقدروا تبعوا هذا الفيديو، يعني هذا الفيديو تحتاجوه اليوم ولا غدوه. خليكم مع الفيديو مشاهده ممتعه للجميع. نبدا بركه الله. اول حاجه عندي حوالي كيلو نتاع بصله، وعندي رطل تاع طماطم نحيت لها القشور، وعندي راس ونص نتاع ثوم. اول خطوه اللي نبدا بها بطبيعه الحال باش نسهلوا الخدمه تاعنا لازم يكون عندكم اشوار. هذا الاشوار راهو يدير غير ب 150 ولا ماهوش حاجه كبيره، وتحتاجوه بطبيعه الحال في المطبخ تاعكم يساعدكم بالبزاف. سينون اللي ما عندوش يرابي غير بلا راب، وكل حاجه وحدها. بصح في الاشوار راح تساعدكم بالبزاف. وحاولوا لهنا ترحيو بالدفعات، ما ترحيوش كلش ضربه واحده، وغير بالعقل على الاشوار تاعكم باش ما يخسرلكمش وتحتاجوه من وجاي. بعد ما رحيت هذيك الطماطم والبصله والثوم نروحو نجيبو فيتو ولا برمه اللي تكون كبيره تكفي ل 20 شخص ولا 10 اشخاص. نديرو فيها الزيت عينك ميزانك، حوالي كاس تاع زيت. وراح نديرو هذيك الطماطم والبصله والثوم نخلطوها مع الزيت. بطبيعه الحال البربوشه ولا الطعام لازم اللحم ولا الدجاج. تحبوا ديروهم في زوج، تحبوا ديروا غير الدجاج، تحبوا ديروا اللحم، دائما الجود بالموجود. شريت لهنا حوالي 10 نتاع افخاذ دجاج، شوتهم على النار، من بعد غسلتهم بالخل والملح، ونضيفهم لهذيك الطماطم والبصله والثوم. التوابل عندي ملعقه ونص نتاع كزبر، ملعقه كبيره ايضا تاع فلفل احمر، نص ملعقه كبيره تاع فلفل الكحل، ملعقه كبيره نتاع الملح، ونص ملعقه كبيره تاع راس الحانوت، وعندي زوج مكعبات تاع مرق الدجاج. بالنسبه للطماطم استعملت طماطم كارا كونسيرفوري هذه، شوفوا دوبل كونسونطري بمكونات طبيعيه 100%. درت لهنا حوالي 2 ملعقه ونص نتاع طماطم. كما قلت لكم انا درت لكم حسب الكميه، ما تقولوش بزاف تجيكم سوا وراح تشوفوا في الاخير النتيجه. عندي ايضا هنا ملعقه كبيره نتاع عفوا نتاع الهريسه فاكولتاتيف، استعملت هريسه كارا، اللي يحب يدير اللي يحب ما يديرش. وراح نخلطوا لهنا بطبيعه الحال بما انه كاين الدجاج وكلش، ملعقه ماهيش راح توفي وتكفي، لازم نخدموا بيدينا. نخلطوا مليح هذاك الدجاج مع هذيك الطماطم مع هذيك البصله مع الطماطم المصبره مع دوك التوابل بيان. من الاحسن انكم هذه العمليه ديروها في الليل وصباح طيبوا باش تجيكم البربوشه تاعكم بنينه. وروحوا نحطوها على النار تتقلى مده نص ساعه حتى ل 45 دقيقه، وهي تقلى على نار اللي تكون متوسطه. بالنسبه للخضره انا راح ندير البطاطا والجريوات. نقطعوا الجريوات تاعنا بهذه الطريقه. البطاطا ايضا كل حبه نقطعها على قسمين. ولا هنا الجريوات تاعنا باش ما تجيش صامته لازم نديروا لها ملح وفلفل الكحل. جوست كي نديروهم لها راح تتعرق لنا هذيك الجريوات وتطلق لنا الماء. من بعد كي نرميوها في لاصوص ماهيش راح تجينا صامته. عندي هنا ايضا استيوس، مع انه بزاف ناس اللي قالوا لي كيفاش دير بلاستيك في لاصوص، اللي يحب يدير تشول هذاك، اللي يحب يدير اكياس سبيسيال يدير. حكمت الحمص تاع البلاره درتو في كيس بلاستيكي، غلقت عليه باحكام، نحيت هذاك البلاستيك الزايد. من الاحسن انكم تغسلوا الكيس تاعكم، ومن بعد نجيبوا كوردون وراح نثقبوه بالطريقه الموضحه في الفيديو. يعني طريقه جد سهله وبسيطه وعمليه، يعني من بعد كي يطيب لكم الحمص تاعكم تنحيوه فاسيلمون. لهنا بعد ما لاصوص تاعي قليتها مليح مع داك الدجاج حتى نشوف باللي الدجاج بدا يدخل الطياب، نوليو نمرقوه بالماء اللي يكون سخون مش بارد، لازم يكون سخون، سيرتو كي يكون الدجاج كونتيتي كبيره لازم ما يكون سخون. ونرميو لهنا هذيك الجريوات والبطاطا كامل مع بعض. نتوما الخضره اللي يحب يدير السناريه اللي يحب يدير اللفت، يعني دائما ديروا الجود بالموجود. وراح نرميو ايضا هذاك الكيس نتاع الحمص، نخلطهم مليح. ولا هنا راح نغطي عليها ونخليها. بالنسبه للتمرق يعني الماء او لاصوص حسب الرغبه وحسب الكميه اللي بغيتوها نتوما. نروحوا دوك نوجدوا الطعام تاعنا. انا راح ندير الطعام المفتول يعني اللي مخدوم في الدار. راح ندير بهذا البول 5 كيلات، وراح ندير له كاول خطوه ندير له شويه نتاع الزيت. نحاولوا ندخلوا هذيك الزيت في الطعام تاعنا مليح، يعني كامل حبات لازم يقيسوا لنا هذيك الزيت. ومن بعد لهنا كما كنتم تشوفوا راح نغمروا الكسكس تاعنا بهذاك الماء، ما بارد عادي، حتى يتعمر بيان للوجه بهذه الطريقه.
ومن بعد نبداو نعصرو فيه، نحيو هذيك البربوشه نعصروها ونحطوها في قصعه بهذه الطريقه. كما قلت لكم طريقه جد سهله وبسيطه، يعني اللي يحب الطبخ هذه الطريقه راهي جد بسيطه ليه. بعد ما نحيت او قطرتها من هذاك الماء نديروها في قصعه تكون واسعه، نزيدو نديرو لها الزيت باش تقعد كل حبه وحدها، ونديرو الملح عينكم ميزانكم حسب الكميه، وانتم من بعد كي تفوروا ذوقوا، اذا شفتوها ناقصه ملح زيدوا لها شويه ملح عادي. نخلطوها مليح، ندخلوا هذيك الزيت في البربوشه كما قلت لكم حتى الحبات هذوك كامل يتقاسوا لنا بهذيك الزيت. نزيدوا ايضا نخلطوا مليح هذاك الملح تاعنا ونروحوا نفوروها. نجيبوا الكسكاس نتاع هذيك البرومه، لازم حتى نتمرقوا باش تحطوا الكسكاس تاعكم باش نتفاهموا. نفرغوا هذيك البربوشه في الكسكاس، نعدلوها مليح، ومن بعد مباشره نحطوها على هذيك البرمه ونخليوها حتى تشوفوها فارت، يعني حتى نشوفوا كي تقيسوا البربوشه تاعكم يعني سخونه ما تقدروش تحطوا يدكم. نقلبوها نحطوها في القصعه. هذه الكميه انا درت لها 2 لترات نتاع الماء، بعد ما فرتت الفوره الاولى زدت لها 2 لترات نتاع الماء كيما راكم تشوفوا، وراح نبخها مليح. نزيد لها شويه تاع الزيت، ما تكثروش بزاف الزيت، على بالي راح تقولي كثرت الزيت، نو كي تكون كميه كبيره لازم ديروا زيت باش ما تعجل لكمش، باش ما يجيوكمش حبات لاصقين في بعضهم وتجي كل حبه وحدها. لهنا نزيدو نخليوها تبرد شويه بعد ما درنا لها 2 لترات نتاع الماء وشويه تاع الزيت، ونعاودوا نرجعوها للكسكاس مره ثانيه باش نفوروها للمره الثانيه، ونحاولوا نوزعوها بيان ونحطوها كما قلت لكم تفور للمره الثانيه. بعد ما فرت لنا لهنا نعاودوا نرجعوها في ديك القصعه، ولا هنا الطفيره الثانيه بعدها راح ندير لها الزبده. عندي هنا العلبه تاع 250 غرام قسمتها الى قسمين، يعني درت نص علبه كامله وهي سخونه ندير هذيك الزبده باش تذوب لنا مليح مع هذاك الطعام. نقعدوا نقلبوا فيه بما انه سخون، نخدموا غير بالملعقه، من بعد كي يبرد نوليو نخدموا بيدينا ونذوقوا. اذا شفنا الملح ناقص نزيدوا الملح، اذا شفناه سوا واحد ما قال واحد. لهنا المرق تاعي بعد ما حسيت بلي الخضره هذيك طابت لي، ما تخليوهاش طيب بزاف باش من بعد تقدروا تزينوا بها الطبق تاعكم. نحيو هذاك الحمص كما قلت لكم، الحمص يتنحى فاسيلمون. من بعد هذيك لاصوص الزايده تثقبوا برك الكيس تاعكم، تعاود ترجع لكم لاصوص، والحمص تاعكم تحطوه في صحن. نجيبوا لهنا كما قلت لكم بما انه وليمه، نحطوا هذا القصاح هذا متوسطين في الحجم، نحطوا البربوشه ونزينوا. حطيت البطاطا، حطيت الجليوات في المنتصف، ايضا درت الحمص اللي هو اساسي في الوصفه لازم. اما بالنسبه للدجاج صفيته من هذاك المرق وحطيته في صحن وحده وغطيته بالبابي فيلم. زدت ايضا شويه لهنا قرون تاع فلفل حار، ورافقت الوليمه تاعي العنب والسلطه. بطبيعه الحال اللحم تاعي ثاني درته وحده، تحبوا الدجاج ديروه مع الكسكس تحسينو تحبوا ديروه وحده، يعني هذا يرجع لكم. بلا ما تنساو الماء والغازوز الفراش دي سيرفيات لي غوبلي، ولا صوص راهي امامكم. اذن هذه هي الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، تهلاو لي في رواحكم، ما تنساوش تدعوا لامي بالرحمه والسلام.